أن يأتي أمام المنبر ويخطب وليستعد محمد سلمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، أما بعد. وقد قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. رئيس الحملة المؤخر وأساتذتنا الكرام وإخواني في الله، أريد في هذه الحفلة الميمونة المباركة أن ألقي أمامكم خطبة وزيزة حول الموضوع وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أيها الحاضرون، إن هذه شهادة تاريخية لا ترد، وحقيقة لا تمحك، وكلمة لا تنكر، أن الرسالة المحمدية هي الرسالة الأبدية السرمدية من رسالات الله التي جعلها للناس كافة، أحمدهم وأصغرهم، أبيضهم وأسودهم، عربا كانوا أو عجبا، لأنها هي الرسالة الوحيدة التي أعلنت أن الدنيا خلقت لكم وأنكم خلقتم للآخرة، وأن الأمم على اختلاف طبقاتها ومستواها سواسية كأسنان المشرك نعم الله وآلائه. وأمر نبيه أن يعلن مزلزلا مدبيا: لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجمي على عربي إلا بالتقوى، كلكم من آدم وآدم خلق من التراب. أيها الحاضرون، إن الرسالة السابقة التي جاءت من قبل بعثة نبينا صلى الله عليه وسلم كانت مختصة بزمن أو مكان، وكل كتاب سماوي وصحيفة إلهية نزلت كانت مختصة بقوم أو شعب، وكل دعوة جاءت بها الأنبياء السابقون كانت لمنطقة أو سطر أو لبلاد وقطر. ولكن اعلموا أيها الإخوان أن نبينا صلى الله عليه وسلم بعث رحمة للعالمين، كما أشار إليه القرآن الكريم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وبعث بشيرا ونذيرا، كما قال تعالى: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وأن الرسالة التي جاء بها محمد صلى الله عليه وسلم تنادي لأنها كاملة شاملة تامة، لا نقص فيها ولا شطط ولا عيب فيها ولا عوجا، كما أشار إليه في القرآن الكريم بقوله: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ختم بي النبيون وألا لا نبي بعدي، ولا شك في ذلك أنه آخر مهنة في بناء النبوة الشاملة وقصدها العظيم. وكل هذا من الدلائل الساطعة والبراهين القاطعة التي جاءت من رب العالمين ونزل بها الروح الأمين على قلب النبي العظيم ليكون من المنذرين لجميع العالمين إلى يوم الدين. ولذلك تولى حفظها وصيانتها وعصمتها من النسخ والتحريف، فقال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. أيها الحاضرون، ألم تعلموا أن الرسالة التي نهى بها رجل بن عامر إلى رستم قائد الجيوش الفارسية وأميرهم وعرضها عليه بغير تلعثم وقدر ما كانت إلا الرسالة المحمدية؟ ما هي الرسالة التي أتت بخوارق ومعجزات؟ وما هي الرسالة الأبدية السرمدية التي قضى الله بحدودها وظهورها؟ وما هي الرسالة التي كلما اعتنقها المسلمون واتصلوا بها فاتوا ورجعوا، وكلما تركوها قاموا وقتلوا ودلوا واستكانوا؟ ولكن وما هي الرسالة التي كلما تركوا قاموا وقتلوا ودلوا واستكانوا؟ ألا وهي الرسالة المحمدية السماوية الأخيرة. فعلينا أن نعتق الرسالة المحمدية لنكون فائزين منصورين. ويلزم على كل من له أدنى بصيرة ومعرفة أن يرفض المثلية وينال حظه ونصيبه من الرسالة المحمدية والدعوة الإسلامية. كان
شاملا موضوعا كي يتمتع بالسعادة الأخروية والحياة الأبدية واللذة السرمدية ويستحق الجنة التي وعدها للذين يتشرفون بنعمة الإسلام ويحبون الإيمان ويؤثرونه على كل شيء فان. لا أريد إطالة الكلام وأعود إلى نصف الختام واكتفي بالصلاة والسلام على خير الأنام والسلام عليكم ورحمة الله.